الطقس، نحبوا نسالوا على اخبار الطقس، لانه سمعنا انه الجمعة الاولى من ديسمبر باش تقلب فيها الطقس وباش تكون فيها ان شاء الله يا ربي امطار. تقلبات هذه زعما نستناوها من اليوم. صبحي بن احمد معنا من المعهد الوطني للرصد الجوي. سي صبحي، مرحبا بك. مرحبا بك اختي جيان. انا كل ما تغيم قاعدة هكا نغزر من الشباك، نقول هكا هواهي مطيره اليوم باش تصب، هاي وصلت، هاي وصلت، تقول لي. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرحمنا. الحمد لله يا ربي، بعد الانحباس اللي صار في الامطار الاسبوعين معناتها الاخرانيين تاع نوفمبر، الحمد لله معناتها بشائر الغيث النافع معناتها في الافق. ان شاء الله بداية من الليلة في الليل وغدوه في الصباح هنالك تقلبات جوية باش تشمل بلادنا، بالاساس مناطق اقصى الشمال في البدايه. تكون الامطار هذه معناتها رعديه ومعناتها احيانا غزيرة وبكميات معتبره. ان شاء الله تبدا باقصى الشمال، جهة بنزرت، طبرقه، جندوبه، عين دراهم، ويوم الغد ان شاء الله تشمل تونس الكبرى الكل ان شاء الله وبعض مناطق الشمال. الامطار.